Là, c'est ça. Après, il y a Malembe, Malembe. Attends, Malembe, nini, papa. Marché. Pas ma casse, pas Malembe. Tu fais ta vidéo, Khalil? Khalil, sandwich. يلا يا علي اشمر تعمل لي انزل على السريع بعرف شو يلا فرجيني همتك لكن بدي ينزل من النار صوروا فيديو وحياة الخلع يعني حطه باغرب لقطات او شيء يلا علي اشمار يا علي اشمار كده يا المره